شرح مفصل لتعليم السشوار والتخصيل. أول شي نغسل الشعر وننشفه بالسشوار مشان ما يضل دهون بالشعر، ونبلش نقسم الشعر من الخلف وناخد قسم قسم بالسشوار. وهون لما تقسم الشعر انت اللي تتحكم بالشعر. إذا تعلمت السشوار بشكل منيح رح يكون التخصيل معك سهل كتير. التخصيل بيعتمد على السشوار تبعك، إذا انت شاطر في السشوار راح يكون سهل إلك تخصل، راح تخصل مثل ما بدك. لازم تاخد قسم قسم من الشعر بنفس هاي الطريقة. ندهن الشعر بكريم أوسيس. نضب الشعر القصير اللي بيطلع هيك خارج الشعر. هذا الكريم أنا بحب أستخدمه لأنه بيعطي شكل مختلف وحلو للشعر. بعد ما دهنا الشعر بالكريم رتب الشعر بالسشوار. وهون نثبت الشعر بالسبراي مشان نبلش نخصل الشعر براحتنا، ونبلش نرش الشعر بالسبراي، وبعدها نقوم بالتخصيل بالمشط والسبراي.